بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل لاباس. اليوم فرحتي راهي كبيرة كبيرة وحبيت نشاركها معكم، وهي الفاتحة تاع ولد اختي. قبل ما نبدا الفيديو برك نقول العلاء والآية الف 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 مبروك. شوفوا البنات، حنا هنايا في سطيف نقولوا له قريان المعروف. واش هي قريان المعروف؟ العريس يدي خوالو وعمامو ويروحوا للجامع مع الامام او يروحوا لبيت العروسة، يقراو الفاتحة ويدفعوا الشرط. كي يكملوا كامل، هنا الاب تاع العريس يفرق هذا العلب تاع الحلوى، الكانيت، العلبة تاع المقشقشه، الرفيس مع اللبن. حنا هنا في سطيف نقولوا له البيروك. نرجعوا هنا للكواليس. واش درت هنا؟ بديتها بالعلب هذو الصغار تاع المقشقشه او المكسرات. شيطوني هنا انا نركبهم وهما يتفتحوا بالسيف به كملتهم. هنا حطينا فيهم حلوى جوز لوز وفستق وبندق. في الحقيقة كانت عاونتني هنا شوية افراح، كان وحدي راني دخت. وهاهم العلب تاعنا تاع المكسرات وهشتي، جا الشكل تاعهم روعه كما راكم تشوفوا هنا في الصورة. من بعد نروحوا للعلب تاع الكاطو، ثاني معاهم خدمة، زدنا كملناهم كامل بهذا الشكل. ونجيو للطراشن. انا كنت خدمتهم هنايا، جيت روليتهم ومن بعد قطعت طرف تاع خيشه، تلقاوه يتباع عند لوازم الخياطة. هنا قطعته طرف ومن بعد لصقته بال pistolet، وزدت جبت خيط تاع خيشه درته بابيونه صغيرة ولصقتها في النص بهذا الشكل. زدنا وجدناهم كامل. من بعد نجيو للحلوى. انا هنا درت بقلاوه صابلي وتشارك، وراح نشارك معكم الوصفات كامل في القناة. بعد نجيب الخيط هذا تاع الخيشه نقفل بيه ونحط الطراشن هذوك من الفوق مع هذا المربع اللي مكتوبة فيه شكرا لكم. ومن بعد نحطهم في الطلالع هذو، والله les sachets ولا مباليش واش يسميوهم. زدنا كملناهم كامل، وها هو شكلهم كيف خرجوا تحفة. راهم فيهم خدمة هنا ويحكموا الوقت. هنا بعد ما كملنا العلب هذو كامل نرجعوا للرفيس. الرفيس كنت وجدته من نهار من قبل، ونهار الجمعة مع الصباح خملته في هذا العلب كما راكم تشوفوا فيها، وزينته من فوق، درت له حلوة الترك، شوية pistache، جوز، والحلوه رقيقه الملونة، وزدت لصقت المغارف هذو كامل من فوق. وهاو شكلهم النهائي كيفاه جاو. ديما نقول لكم المنظر البنات راهو يلعب دور. وطبعا الرفيس ديما نقدموه مع اللبن. كنا جبنا هاد القرع الصغار كما راكم تشوفوا هنا، عمرناهم باللبن ودرنا لهم هاد الفتول. في الحق انا القرع هذو خدمتهم ام علاء، انا ما درتهمش. وهذه الكانيت اللي كنا ديناها معنا، والعلبة هذه درنا فيها الشرط. وبعد ما كملوا قراو الفاتحة، ها هو ولد خويا بسم الله ما شاء الله أيمن راهو مزهي الحالة برا مع البارود. وللعشاء ديما نديرو شخشوخة، حنا القرية المعروف لازم نديرو شخشوخة للعشاء. سلام.